अब बिला ताखीर तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ उस्ताजुल कुर्रा ज़ीनतुल कुर्रा मोहतरम जनाब फजीलतुल शेख हज़रत मौलाना क़ारी नवीदुल हसन लखवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन तुख्फू मा फी सुदूरिकुम औ तुब्दूहु यअलमुहु ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد بسم الله الرحمن الرحيم قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم
قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر
الأبتر صدق الله العظيم. یہ تھے آپ کے سامنے ہماری جماعت کا سرمایہ استاذ القرہ زینت القرہ انٹرنیشنل ایوارڈ یافتہ محترم فضیلت الشیخ قاری نوید الحسن لکھوی صاحب حفظہ اللہ تعالی جو تلاوت قرآن مجید ارشاد فرما رہے تھے. اللہ رب العزت ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے. تو ہمارے اسٹیج کی زینت جو ہمارے آج کے معزز مہمانان گرامی تھے جن کا تذکرہ ابھی باقی ہے، میری مراد محترم جناب قاری محمود الحسن ساقی صاحب حافظہ اللہ تعالی اور محترم جناب قاری دلاور حبیب صاحب جو ہمارے اسٹیج کی زینت بنے ہیں. اللہ رب العزت ان کی آمد، ان کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور یہ جو آج کا ہمارا پروگرام جو 25 تاریخ کو مقرر کیا گیا، یہ تقریباً 6واں پروگرام ہے ہمارا. تو کرونا کی وجہ سے اس میں کچھ تاخیر ہو گئی. تو ہمارے اس پروگرام میں محنت، کوشش، کاوش کرنے والے میاں محمد کامران، محترم جناب قاری عبد الرحمن عابد صاحب، محترم جناب قاری خالد محمود اعظم آبادی صاحب اور عبدالرزاق راہی صاحب، ملک عطاء الرحمن اور مسجد کے صدر حاجی محمد ارشد صاحب، ان کی محنت اور کوشش اور ہر نمازی ساتھی، ہر جماعتی ساتھی کی اس پروگرام میں کوشش ہے، محنت ہے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ہمارے ان تمام ساتھیوں کو، احباب کو جو انہوں نے عمل کیا ہے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور میری مراد محترم جناب حاجی نعیم صاحب حفظہ اللہ تعالی، ان کی بھی محنت اور کوشش اور کاوش ہے. اللہ ان تمام کی محنتوں کو، کوششوں کو دین کے لیے قبول فرمائے.